برشا عباد تحب تجي لل nature، تحب تتمتع بها، اما ما يعرفوش كيفاش يستحفظوا عليها. يلا نوريكم كيفاش تنجموا نحافظوا عليها. محمد، تنجم تورينا كيفاش تحضر الماكلة وانت تحافظ على ال nature؟ سهل برشا، نستعملوا les sacs en tissu باش نحطوا فيهم الخضرة والغلة نتاعنا. بالنسبة للترتيب على ال feu de camp، هذوما les boîtes نحطوا فيهم الفحات نتاعنا. الماعون نستعملوه réutilisable. كيف نقضيو اللحم ولا دجاج ولا حوت، نهزو معنا des boîtes alimentaires. نستعملوا des gourdes réutilisables و des bonbonnes d'eau في بلاصة دبابز الماء à usage unique. بالنسبة للتنظيف، نستعملوا des produits ما يضروش ال faune la flore. وال déchets شنو باش نعملوا له؟ Alors كل مرة كي نمشيو لل nature نعملوا دوره ونمشيو نلقطوا les déchets نتاع غيرنا. Voilà, donc déchets alimentaires، نحفروا حفره، نرميهم في وسطها ونغطيوهم بعد باش تعمل engrais naturel للشجره. وهذوما les valeurs de base écologiques de Tunisian Campers. Partagées avec l'assurance PIAT. ما ننساوش نطيشوا ال déchets نتاعنا في ال poubelle.